ازيكم يا حبايبي؟ وحشتوني كتير كتير. اطلع يا عمر مش منطقي. وحشتوني كتير، بموت فيكم وبعشقكم. النهارده بنعمل تصييح على الدروج. انتوا عارفين المغاربة مبليين بالريحه ديال جافيل والتيد. لو ما كانش الريحة ديال جافيل والتيد بحال كتشمي لها الدروج. ضروري تفتحي الباب ديال الدار تشمي ريحه جافيل. هذه هما المغاربه، المغاربة فيهم هاد الطبع، ضروري السياق والحكاية. دابا انا غنغسل هاد الشريجم كان البارح، نتوما عارفين الصيف الدبان. ونغسل هادو مغبره، وعندي وحده ها هي مغبره. وكيعجبني ندير اللي هو ديال لاخر المعطر، نديرو بحال هكا. ده طبع فينا، حنا عندنا مرض ديال السياق. لو ما سيقناش وما حكيناش وما تركناش ما كنعرفوش راسنا حنا، ما نعرفوش راسنا حنا شنو. بغيت نشارك معاكم هادي حتى نكونوا حنا فيما مشينا، عرفتي، نكونوا حنا هاجرنا بلادنا اما باقي فينا هذاك الطابع ديال الصيام والحكان، ضروري منه. انت شوفي الدروج تبارك الله والصلاة على النبي كيبرقوا، اهو شفتوا اهو. داكشي تبارك الله كنخليه كيشقشق كيشقشق. اخواتي ضروري تشقشقيه. ان شاء الله المرة الجاية تبقاو تشوفوا مليكة وصوفيا كتير معايا تساعدوني حبايب قلبي. يلا حبايب قلبي، ان شاء الله المرة الجاية فيديو جديد نوريكم في المغربيات تنظيف والحكان وكل شيء. ما تنسوناش في ال like وفي ال share. bye يا حبايب قلبي.